بسم الله الرحمن الرحيم سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت رب العرش العظيم سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت الرحمن الرحيم سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت الملك القدوس سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت العزيز الجبار سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت المصور الحكيم سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت السميع البصير سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت البصير الصادق سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت الحي القيوم سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت الجبار المتكبر سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت المبدئ المعيد سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت اللطيف الخبير سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت الصمد المعبود سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت الواجد الماجد الرحمن الرحيم لا إله إلا الله سبحان الوكيل الكفيل لا إله إلا الله سبحان الرقيب الحفيظ لا إله إلا الله سبحان الدائم القائم لا إله إلا الله سبحان المحيي المميت لا إله إلا الله سبحان الحي القيوم لا إله إلا الله سبحان الخالق البارئ لا إله إلا الله سبحان العلي العظيم لا إله إلا الله سبحان الواحد الأحد لا إله إلا الله سبحان المؤمن المهيمن لا إله إلا الله سبحان الحسيب الشهيد لا إله إلا الله سبحان الحليم الكريم لا إله إلا الله سبحان الأول القديم لا إله إلا الله سبحان الأول الآخر لا إله إلا الله سبحان الظاهر الباطن سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت رب العرش العظيم سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت الرحمن الرحيم سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت الملك القدوس سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت العزيز الجبار سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت المصور الحكيم سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت السميع البصير سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت البصير الصادق سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت الحي القيوم سبحانك أنت الله لا إله إلا
أنت الجبار المتكبر سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت المبدئ المعيد سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت اللطيف الخبير سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت الصمد المعبود سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت الواجد الماجد الرحمن الرحيم لا إله إلا الله سبحان الوكيل الكفيل لا إله إلا الله سبحان الرقيب الحفيظ لا إله إلا الله سبحان الدائم القائم لا إله إلا الله سبحان المحيي المميت لا إله إلا الله سبحان الحي القيوم لا إله إلا الله سبحان الخالق البارئ لا إله إلا الله سبحان العلي العظيم لا إله إلا الله سبحان الواحد الأحد لا إله إلا الله سبحان المؤمن المهيمن لا إله إلا الله سبحان الحسيب الشهيد لا إله إلا الله سبحان الحليم الكريم لا إله إلا الله سبحان الأول القديم لا إله إلا الله سبحان الأول الآخر لا إله إلا الله سبحان الظاهر الباطن سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت رب العرش العظيم سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت الرحمن الرحيم سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت الملك القدوس سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت العزيز الجبار سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت المصور الحكيم سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت السميع البصير سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت البصير الصادق سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت الحي القيوم سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت الجبار المتكبر سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت المبدئ المعيد سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت اللطيف الخبير سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت الصمد المعبود سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت الواجد الماجد الرحمن الرحيم لا إله إلا الله سبحان الوكيل الكفيل لا إله إلا الله سبحان الرقيب الحفيظ لا إله إلا الله سبحان الدائم القائم لا إله إلا الله سبحان المحيي المميت لا إله إلا
إلا الله سبحان الحي القيوم لا إله إلا الله سبحان الخالق البارئ لا إله إلا الله سبحان العلي العظيم لا إله إلا الله سبحان الواحد الأحد لا إله إلا الله سبحان المؤمن المهيمن لا إله إلا الله سبحان الحسيب الشهيد لا إله إلا الله سبحان الحليم الكريم لا إله إلا الله سبحان الأول القديم لا إله إلا الله سبحان الأول الآخر لا إله إلا الله سبحان الظاهر الباطن